بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ما شاء الله ما شاء الله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب
وارنا مناسكنا إنك وارنا وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب ربنا ويعلمهم الكتاب والحكمة إنك أنت العزيز الحكيم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم
الله ما شاء الله. بسم الله وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان وقل جاء الحق وزهق الباطل إن سبحان الله ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وننزل من القرآن